مشيت جبت الماء من البحر باش نغسل الماعن نجفف في الدار. ماشي معقول هادشي. السلام عليكم، السلام عليكم. كيما شفتوا، le Maroc راه كاتل على العطش، بينما الصحافة المرتزقة تاع شوف تي في يعني تصيد في المياه العكرة بسؤال غبي للناخب الوطني مجيد بوكرة، حيث طرح له سؤال يبدو لي أنا غبي، ولكن في عوض ما هاد الصحافة تسلط الضوء على الأزمة اللي راه تضرب le Maroc والشوارع يعني راها منفجرة، بانت لهم يعني غير الجزائر والتأهل تاعهم، وخاصة هذا السؤال الغبي. خليكم تشوفوا السؤال الصحفي لعبد المجيد بوقرة. Coach، السلام عليكم، السلام عليكم coach، عبد المولى السباعي من شوف تيفي. Coach، يعني بغينا نعرفوا الراي ديالك حول المنتخبات العربيه، واخص بالذكر المنتخب المغربي والمنتخب الجزائري، يعني خلال هذه الدوره، يعني كيفاش كتشوف يعني الحظوظ ديالهم بالفوز بهذا اللقب هذا، برغم من الصعوبة ديال المنتخبات يعني الافريقية مع التطور ديالهم والتطور ديال كره القدم الافريقية. شكرا، مبروك عليكم التاهل. بارك الله فيك. Ok. J'ai pas compris. Bon، كيما سمعتوا، على كل حال على بالي بلي هذه ندوة صحفية رياضية ما عندهاش موضوع، ولكن حنا رانا نشوفوا التدليس تاع الصحافة الصفراء تاعهم، وحتى وان يعني normalement هذا un Marocain ما عنده ما دخله في يعني هذا اللقاء الصحفي. انت شا دخلك؟ كاش من نهار شفتو جزائري يروح عند مدرب تاع le Maroc وسقساه سؤال يا درا واش رايك في المنتخب تاعنا وشوف لنا الحظوظ والتأهل وكذا منا وكذا من هي؟ لا، على كل حال مجيد بوقرة ما حل به ما والو، يعني لا اسمح لي ما فهمتكش. Pourtant مجيد بوقرة يعني يفهم العربية ويفهم الدارجة très très bien، ولكن ما حل باش خلاه يعني يدور في الفلك تاعه. وهي معروفة صحافة شوف خيخي اللي يعني شتو المقابلة، سبحان الله، والله لا منافقين في بلاطو مباشر، يعني سيبورتو في المنتخب كلبو رب اللي ضربناهم بثلاثة، حتى وصلوا يعني كوبو البث وما كملوش الحصة بسبب يعني أن الجزائر فازت. ويجي صحفي يمثل هذه القناة ويطرح سؤال واش تشوف وبالبركة عليكم. لا حول، عمري ما شفت نفاق مثل نفاق تاع هادو les Marocains. خوتي، كان هذا هو الفيديو، تحياتي لكم والسلام عليكم.